ماما قالت لي نخرجك تلعب، ومن بعد دارت بيا كاع السوق حتى نسيت كاع اللعبة اللي لعبتها. يا ولدي انت اللي ما تعرفش، هذه لعبة جديدة سموها لعبة تبع ماما. هذه أصعب لعبة في الكون. بصح تربح فيها جائزة هي حلوة المولد. صح ماما، علاش نحتفل بالمولد؟ لا خاطرش في هذا النهار نولد سيدنا محمد صلى صلى الله عليه وسلم، هو اللي علمنا نبغوا بعضانا ونكونوا طيبين. نيشان، ونحتفلوا باش نفرحوا ونصلوا عليه ونزيدوا نتفكروه. أنا نبغي المولد، الشموع، الحلوى، الدار تولي معمرة بالفرحة. هادو غير التحضيرات، تسمى لعبة تبع ماما مازال ما كملت. حاجة باينة، اللعبة تكمل كي نديروا الفيديو تاع المولد ونفرحوا كاع. أي نتلاقوا في فيديو مولد النبوي الشريف، انتظرونا.